سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ما خاب من تمسك بكم أمنا من لجأ إليكم فيا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما إن قيل هل العام سعدا عيدا قل ما فقدتم كالحسين فقيدا الناس تفتتح السنين هنيئة وانت الناس تعيد وانت ايش عندك الناس تفتتح السنين هنيئة وانا ارى باب الهنا مسدودا صنوان عاطفتي وعقلي في العزاء أماكن العزاء خالية يا أبا عبد الله أماكن العزاء خالية صنوان عاطفتي وعقلي في العزاء وكأن فيه العدل والتوحيد أنا لا أرى لي في غد عيدا وفيه عاشور قد ذبحوا هناك العيد عقم السرور فلم يلد لي مفرحا وانا الفرح وان نتهنى أنا وقد نحروا هناك وليدا ما برد الدهر الزلال حشاشتي لا زال مجمر كربلاء وقيدا ولو الورى اجتمعت على أفراحها بددت قلبي بالبكاء تبديدا ولنحت وحدي من توحد خصمه حتى لو ما في ماتم يا أبو علي نوحك في كل مكان بيوتنا مواتم أبا عبد الله قلوبنا مواتم إليك ولنحت وحدي من توحد خصمه لقتاله فنحى المنون وحيدا هذا البيت إليك يا مؤمن ويا مؤمنة قسما قسما بخاطره الذي ألف الأسى أنا والمآتم عدة وعديدة إلى يوم القيامة وياك يا أبو علي من صغر نحن وياك يا أبا عبد الله والله ما مرت على بالنا أبا عبد الله مآتمنا خليا من صغرنا آباءنا وينهم ها
وين المصطفين عن يميني وعن شمالي وينهم؟ قال سامح الشيعة يا غريب الغاضرية غصب عليها الظلم واتمكم خليل. مريت بالماتم يا ريحانة الهادي خالي خالي رأيت ما كأن اليوم اليوم مو حادي وانا اللي ينتظرونا على الأبواب. مريت بالماتم يا ريحانة الهادي خالي رأيت ما كأن اليوم حادي لجري دموعي يا حش الزهران ونادي على ضلوع رضضتها الأعوجية. بعد شوف هالبيت شلون يأثر عليك. دار النياحة النوح اللي نسمعه دار النياحة وين أهلها ما ينوحون جنها خرايب موحشة يا سيد الكون. ذكرتني ببيتك بيوم اللي طلعتون بعد الدرس ينعاب بهغراب المنية والوافد ينادي ومن القلب ذايب مثل حال اللي مر البارحة من المغرب مر على الماتم شافه مبند يقول الله الليلة مو حادي مو متعود مثل الوافد اللي مر على باب الحسين يقول والوافد ينادي ومن القلب ذايب جينا على العادة وشدينا الرجايب سايلنا وين حسين قال حسين غايب ودع قبر جده وراح الغاضرية. شباب وين الجماهير اللي كانت تزحف زحوف واهل الزيارة ليش ما راحوا للطفوف؟ انا لجري على الزوار دمعي واصفج جفوف وانحب على اهل المواتم والعزية. والله يا ابو الشيمة بهالمصيبة انفجعنا لا عزا ولا ماتم ويتفلل جمعنا. احنا سمعنا بهالمصيبة وما قدرنا. خلك وياي شلون زينب مشت ما نصبت عزيز ويلي حتى بهالمصيبة تواسينا العقيلة ما ودعت خوها ولا قدرت تشيله سافرت عنا وكانت السفرة طويلة نصبت مناحتها على ظهر المطير. ولكن الأمر لله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والعاقبة لله.